لو هدفك ان انت تجيب بان 7 او اعلى في امتحان الايلتس تحديدا في الرايتنج سكشن، فركز معايا. الفيديو ده موجه تحديدا للناس اللي داخله الجنرال تريننج اللي بياخدوا الايلتس عشان الهجره. لو انت عايز تهاجر فبتاخد امتحان الايلتس الجنرال تريننج، وتحديدا الرايتنج سكشن بيكون مختلف عن الاكاديميك ايلتس او الايلتس الثاني، تحديدا في تاسك 1 رايتنج تاسك 1. وده لان رايتنج تاسك 1 في الجنرال تريننج بتبقى عباره عن letter، بيطلب منك انك تكتب letter او ايميل، على عكس طبعا الاكاديميك اللي بتبقى جراف او رسمه. في الفيديو ده بقى هقول لك ازاي تتعامل مع اللتر وازاي تكتب letter بطريقه احترافيه عشان تجيب بان 7 او اعلى. Let's go. اولا لازم نعرف ان امتحان الايلتس مش مجرد بيقيس الرايتنج بتاعك على الكلمات وخلاص، هو بيقيس التون بتاعك، هل هي فورمال ولا انفورمال، هل مناسبه للايميل ده ولا لا. كمان بيقيس التاسك اتشيفمنت، يعني هل انت حققت الحاجه المطلوبه وجاوبت على السؤال نفسه او النقاط الموجوده في السؤال ولا لا. وكمان بيقيس ترتيب افكارك اللي هي بنسميها coherence and cohesion، هل افكارك مترتبه بشكل مظبوط. واخيرا بيقيس اللانجوج بتاعتك سواء الجراماتيكال رينج او الفوكابيلاري. تعالوا بقى نعرف الاول ايه انواع الايميلز او الليترز اللي ممكن تجي لنا. ممكن يجي لك 3 انواع: فورمال ايميل، سيمي فورمال، او انفورمال. تعالوا بقى نبدا نتكلم على الفورمال ايميل. في الفيديو ده هنركز على الفورمال وازاي نحط الاستراكشر بتاعنا عشان يطلع باحسن طريقه في الامتحان. الفورمال ايميل ممكن يبقى complain يعني شكوى، request يعني طلب، application يعني بتقدم لحاجه، او inquiry يعني بتستفسر عن حاجه. وطبعا بتكون بتكتب لحد ما تعرفوش او ما فيش بينك وبينه علاقه فريندلي. اما بقى الانفورمال فده بيبقى صاحبك او فريند، وهنتكلم عليه في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. يبقى انت اول خطوه هتعملها انك تحدد نوع الايميل، وده هتعرفه من السؤال نفسه. لو هو فورمال هتلاقيه بيقول لك انت هتبدا بدير سير اور مدام. تاني خطوه هتعملها هي انك تجهز نفسك او تبلان للرايتنج بتاعك، تخطط للرايتنج بتاعك. ما تبداش تكتب على طول عشان دي غلطه بيقع فيها ناس كتير. ابدا الاول انك تجهز الافكار بتاعتك، ودايما هتقرا السؤال هتلاقيه متقسم للكويستشن نفسه راس السؤال، وبعد كده هتلاقي بوليت بوينتس اللي هي النقاط اللي تحت السؤال. يعني مثلا هتلاقي explain why you are writing, describe the problem, say what you would like the manager to do. يعني هنا عايز تشرح سبب الكتابه، وبعد كده توصف المشكله، وبعد كده تقول ايه الحاجه اللي انت عايز المانجر مثلا يعملها لك. تعالوا بقى نتعرف على الاستراكشر بتاع الايميل. الايميل المفروض يتركب ازاي؟ وطبعا اول حاجه عندنا هي الجريتنج. تعالوا نقولهم الاول على بعض وبعد كده نفصصهم. اول حاجه بتبقى الجريتنج، بعد كده الاوبننج سنتنس، بعد كده البودي باراجرافز، الكلوزنج والسيجنتشر. في الجريتنج لو انت بتكتب فورمال ليتر او ايميل هتكتب دير سير اور مدام، حتى هو في السؤال بيكون مديها لك فانت خدها زي ما هي. لو هو بقى مديك الاسم ممكن تكتب الاسم مثلا دير مستر سميث. في الاوبننج سنتنس اكتب السبب بتاعك، انت ليه بتكتب الايميل ده. يعني مثلا I'm writing to express my dissatisfaction regarding، يعني انا بكتب عشان اعبر عن عدم رضائي عن حاجه معينه. ولو انت بتستفسر ممكن تقول I'm writing to inquire about. اما لو بتطلب حاجه هتقول I'm writing to request. بعد كده عندنا البودي باراجرافز. تعالوا نشوف مع بعض ايه الحاجات اللي المفروض تكون موجوده في البودي باراجرافز. باراجراف 1 بيكون عندنا فيه سبب المشكله، باراجراف 2 تفاصيل اكتر، وباراجراف 3 بيبقى الحل اللي انت عايزه من المانجر. بعد كده بيكون عندنا الكلوزنج سنتنس، ودي بنقول فيها I look forward to، انا مستني منك كذا، او I would appreciate it if you could، او مثلا انا هقدر لو انت عملت كذا كذا كذا. واخيرا بيكون عندنا الاندنج، ودي بتقول فيها yours faithfully لو انت مش عارف اسم الشخص، او yours sincerely لو انت عارف اسم. خلي بالنا من الكلمات المهمه نحاول نستخدمها بطريقه فورمال، زي مثلا I want بنبدلها ب I would like، واكتب would كامله. Please help me بتبقى I would appreciate it if. Tell me بتبقى could you please. I am unhappy بتبقى I'm dissatisfied with. تعالوا بقى نحل تاسك مع بعض ونبص عليها ازاي نحلها. التاسك بتقول you recently stayed at a hotel but you were not satisfied with this service. Write a letter to the hotel manager. يبقى انت قعدت في فندق وما ارتحتش في الفندق ده، بيقول لك اكتب ايميل للمانجر بتاعه قول له فيه بقى ايه 3 حاجات. تعالوا نبص كده على 3 حاجات مع بعض. Explain when you stayed at the hotel، امتى رحت الهوتيل ده او الفندق ده. Describe the problems you experienced، اوصف المشاكل اللي انت عديت بيها. Say what you would like the manager to do، يعني قول كمان المانجر او انت عايز المانجر ده يعمل لك ايه. وطبعا write at least 150 words. كده كده في writing task 1 بنكتب على الاقل 150 كلمه، يعني ممكن نقول ما بين 140 ل 160 او 170 ده الرينج بتاعنا. حاول ما تزيدش عن كده عشان الوقت بتاعك، حاول ما تقلش عن كده عشان التاسك اتشيف. لو هنجاوب بقى على السؤال ده بس باجابه تبقى باند 8 ممكن نقول حاجه زي كده: Dear sir or madam. طبعا هنبدا بالجريتنج بتاعنا
وبعد كده هنقول السبب I'm writing to express my dissatisfaction with my recent stay at your hotel. وبعد كده هبدأ أجاوب أول نقطة اللي هي التايم، هقول from 10th to 12th of June. بعد كده هبدأ أول paragraph وهقول المشاكل بتاعتي. Although I had heard many positive reviews about your hotel, my experience was quite disappointing. كده ببدأ أقول إن كان في مشاكل. هبدأ أدي تفاصيل. The room was not properly cleaned when I arrived. الأوضة ما كانتش نظيفة كويس وأنا لما وصلت. The air conditioner was not working efficiently. ال AC ما كانش شغال كويس. And the Wi-Fi connection was extremely slow throughout my stay. والواي فاي كان بطيء. كده أنا قلت المشاكل. In addition, I contacted the reception. كده ممكن أبدأ paragraph جديد أكمل باقي المشاكل. أنا تواصلت مع الريسبشن several times to report these issues, but unfortunately no action was taken until the following day. فهنا بوضح ايه الاكشن اللي انا عملته وازاي تم التعامل معاه. As a result، ودي من الترانزيشنز المهمه ان انت تستخدم طبعا ترانزيشنز عشان تعمل كوهيجن وترابط بين الافكار بتاعتك. My stay was far less comfortable than I had expected. كده انا خلاص وضحت كل المشاكل اللي انا عديت بيها. هبدا بقى اقول في الباراجراف الثالث ايه الحاجه اللي انا عايزها تحصل. I would appreciate it if you could investigate this matter and consider offering either a partial refund or complimentary stay. طبعا انا عايز refund او عايز تعويض عن اللي حصل ده in future as compensation for the inconvenience cost. بعد كده هبدا اقفل اقول I look forward to hearing from you soon وهقول السيجنتشر بتاعتي yours faithfully لان انا ما اعرفش اسم المانجر، وبعد كده احط الاسم بتاعي الفيرست واللاست نيم احمد علي. طيب ليه الاجابه دي باند 8 سكور؟ لانها حققت 4 معايير مهمه. اولا جاوبت على السؤال نفسه والتاسك اتشيفمنت كامل، بوليت بوينتس كلها ردينا عليها. 2 الايميل نفسه مكتوب بطريقه فورمال تون وبلغه مناسبه. 3 الافكار بتاعتي اورجنايزد ومترتبه وماشيه بشكل لوجيكال. 4 الفوكابيلاري بتاعتي قويه من غير تعقيد، يعني فوكابيلاري ريليتد للموضوع او ريليتد للفورمال تون. اخر نصيحه ما تحاولش تحفظ ايميلز او تحفظ سكريبتات جاهزه، لان هم دلوقتي الاكزامنرز بيعرفوا ان دي حاجه محفوظه وهيدوك سكور وحش. حاول تاخد الاستراتيجي الاستراكشر. ابدا الاول بجريتنج، ابدا بالسبب I'm writing to، استخدم فورمال لانجوج طبعا. الباراجرافز بتاعتك لازم تغطي التاسك نفسها البوليت بوينتس، وبعد كده اعمل الكلوزنج بتاعك او الاندنج والسيجنتشر بتاعتك. لو عايز تستفيد بملف كامل فيه اهم المصطلحات اللي هتساعدك في الرايتنج في الايلتس، اكتب مهتم او سيب كومنت وهنبعت لك الملف PDF على الواتساب. سلام.